روحي genre fake معاكم، ما نكذبش عليكم، genre وليت نحس روحي je sais pas، حتى genre tout ce que j'avais كيف فاهم، genre كل حاجه كنت حاب نحب نديرها ما وليتش نحب نديرها parce que je sais pas, tout est devenu toxique, genre je sais pas. الحمد لله، الحمد لله. Chaque fois je me dis الحمد لله يا ربي على كلش، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. C'est le truc اللي genre راني نصبر به روحي دائما، mais je sais pas، دائما نحس روحي genre surtout كي نقعد هكا tout le temps وحدي، genre نقعد نخمم بزاف، وانا انسانه بزاف نخمم، genre نخمم بزاف عفايس et ça me tue, genre je sais pas. الحمد لله، الحمد لله على كل. ما باش عشان نجي نحكي لكم، مانيش راح نقدر نفهمكم وعلاش راني نبكي وعلاش مانيش مليحه، مانيش، parce que انا مانيش فاهمه روحي. C'est des trucs genre les تراكمات، تراكموا بزاف عفايس.